واش خوتي، السلام عليكم، مرحبا بكم معنا جديد في نهار جديد. الله تكونوا كاع بخير وعلى خير وبصحه جيده. شكرا لكم بزاف بزاف، الناس كاع اللي دخلوا عندي ودعموني واشتركوا في القناة وزادوا كبروا العائله. شكرا لكم بزاف بزاف. مرحبا بكم اليوم فيديو اللي وعدتكم به، فيديو في مدينة الملاهي ان شاء الله يا ربي. مرحبا بكم خوتي، ونتمنى من الله يعجبكم الفيديو وتستمروا معنا ونكملوا ان شاء الله هادشي اللي بدينا انا وياكم. شكرا لكم بزاف بزاف، ونبداو اخوتي على بركة بسم الله. لمدينة الالعاب ما شاء الله عامرة بزاف بزاف بزاف. الله الله، تتعوا معايا، غنقول لكم لاك تتعوا معايا ان شاء الله يا ربي. شكرا لكم اي واحد كيدعمنا. ما عرفتش الصوت واش غادي يكون مسموع ولا لا، حيت كاين صداع بزاف. كاينه بلاصة هادي غادي نجربوا بزاف ديال الالعاب وغادي نحاولوا نطلعوا في هادي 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 هادي. خوتي كاين copyright بزاف، ما عرفتش كيفاش غادي ندير ليها. هذيك هذه هي الدخلة، هذه هي الدخلة ديال مدينة الملاهي. غادي نمشيو نتساراو ان شاء الله هنايا كاع كلش صحيح، ندوزو من هنا ان شاء الله. كاع غادي نكتشفوا شنو كاين هنايا كامل. غتفرجوا معايا، غادي تمتعوا معايا هنايا ان شاء الله يا ربي. كاع الحوايج كاينه سهره نتاع كلونجا هنايا. المهم اخوتي غادي نديرو دوره كوافيه كاملة غادي تاع الدراري الصغار. غادي نحاولوا ان شاء الله نجربوا بعض الالعاب الا خلاونا نطلعوا التليفون. ما عرفتش واش غادي يخليونا نطلعوا معنا التليفون ولا لا، حيت بغيت نجرب وحده غادي نوريها لكم كي دايرة. هيا هذه هي، هيا هذه زوينة، هذه جربتها البارح عجبتني بزاف بزاف. هذه كتطلع الفوق. هذه هي خوتي مدينة الملاهي أو مدينة الألعاب، كل واحد وشنو كيقولها. كاين الحي جدي، هذه زوينة بزاف بزاف بزاف. نتمنى الله تكونوا ممتعين معنا وكتسمعوني. والله لدابا ما عرفتش واش الصوت كيتسمع ولا لا. كاينه هذه الثاني زوينة بزاف بزاف هذه. يعني هذه ديال القنطاوي، هذه مدينة الألعاب ديال القنطاوي فيها كلش. يعني كان ديال الدراري الصغار، ديال الكبار، الماكلة، كلشي اللي بغى شي حاجة راه يلقاها فيها. يقدر يبنى ميدوبوسيه كتكون في الليل زوينة، في النهار راكم عارفين كتكون خاوية شوية، ما كتفتحش اصلا حتى الربعه عاد كتفتح. داكشي علاش الانسان الا بغى يجي لها يجي لها في الليل باش يتمتع مزيان فيها. هادوك نمشيو نشوفوا هادوك الليليات راهم كيبوم بيهم. هذا خوتي اللي بغيت نجرب انايا، ولكن التليفون ما غاديش يخليوني نطلعو. هذه هي اللي بغيت نجربها خوتي، هذه عجبتني بزاف. كلشي مغوت هنايا. هذه زوينة بزاف، هذه زوينة بزاف. هذه الله تكون الصورة واضحة. هذه اللي بغيت نجربها، هذه زوينة بزاف بزاف. تمتعوا معنا فيها الفيديو. كاينه ثاني هذه، ولكن انا قلت لكم غادي نطلع في هذيك، غادي نجرب هذيك، غادي نمشي نشوف هذيك كي غادي تكون. صعيبة بزاف اخوتي، والله الا صعيبة بزاف. بنادم كيهبط دايخ، راسو دايخ، ما كيقدرش كاع يتحرك. غادي يا خوتي، هيا هيا، وفين واقفه، نوريها لكم. ها هي هذه، غادي نشوفوا هذه ديال الدراري الصغار اللي عندهم الوليدات يجيبوهم يضربونا دوره. فيها الدورة الصراحة physique زوين بزاف، والله الا كتمتع، surtout الانسان اللي كيعجبو هاد الالعاب هادو يتمتع مزيان، غادي يعجبو الحال بزاف. كاينه هذيك عليا بزاف. غادي ترجعوا من هنا نشوفوا الدراري فين مشاو. وكما كنقول لكم اخوتي، ما تنساوش تدعمونا ب like وتشتركوا في القناة باش تستمروا ان شاء الله. نتمنى الله يعجبكم هذا الفيديو، واخا فيه شوية الصداع، عارف ما غاديش تسمعوا بزاف، ولكن خصكم غير تستمتعوا معايا شوية وتساراو وتشوفوا الاجواء كي دايرة هنايا في الليل. داكشي علاش اخوتي، هيا خليكم معنا نمشيو نقلبوا على جماعة فين كاينين. نزيدو نضربوا واحد الدورة من هنايا، نشوفوا هنا هاد البلاصة هنايا ديال الدراري الصغار، تشوفوا معايا هنايا. ها هي، طالع، طلع طلع بطل، طلع اطلع، كون راجل، يلا زيد. والله لا هو راجل، البارح حتى انا ما قدرت حتى واحد يطلعها. الدري الصغير هذا والله لا راه طالع ما شاء الله، ربي يحفظ الوالدين. كاين هاد الشلال هذا زوين ما شاء الله. واو، شلال زوين بزاف. كتصوروا هنا الناس يعني بالفلوس ودراهم باش كتصوروا في هذه البلاصة هذه. هذه هي. هربت لهنا خوتي شوية مصدى باش نقول لكم، ما عرفتش الفيديو واش كتسمعوني الصوت مزيان ولا لا. غادي نمشيو نطلعوا ان شاء الله، نجربوا عاوتاني واحدة اخرى ونشوفوا كيفاش غادي يطلع. المهم اخوتي شوية الصداع كاين، ولكن غادي نجربوا ان شاء الله معكم كلش ان شاء الله يا ربي. ونزيد نقول لكم خوتي، نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوش تدعمونا ب like وتشتركوا في القناة باش نستمروا ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كنتمنى. شكرا لكم بزاف بزاف. كاينه هذه هنايا جلسه عائلية، يعني اللي بغى يجلس مع la famille، مع الوليد اللي عنده الوليدات الصغار هو اللي كيجلس اكثرية هنايا. يعني كاين تما عندهم clown، عندك الشيء اللي كاين اخوتي. هي اللي طلعوا ليها، غنزوريها لكم. هذه هي اللي غادي نطلعوا لها دابا. الا رجع جماعة راهم مقطعين ال ticket. كاينه هذه نتاع ديك اللي العينين، ما عرفتش كيفاش كيقولوا لهم، انا ما عارف. المهم كاينه هذه تاع الحوت، ها هي الصورة تاعها كيفاش كديرها، اللي قلت لكم كياكلوا الحوت، كياكل لك هذوك les champignons اللي ميتين. هذه هي. رجعتكم نفس، زدت رجعكم نفس البلاصة باش نرجعوا تمايا نطلعوا في هذيك ونتلاقاو الفوق ان شاء الله، نتلاقاو الفوق الفوق. هيا خليكم معنا، نتلاقاو لهيه. غنطلعوا دابا نجربوا هذه. هيا سرينا ال car، نطلعوا الفوق نجربوا. السلام عليكم. Quatre personnes خوتي، انا غادي ندخلوا دابا نطلعوا. الله، كاع تما عقبه. طلعوا الفوق، غادي نشوفوا كل شيء من الفوق ان شاء الله يا ربي. غادي نطلعوا الفوق، يا بسم الله. ايه من بعد نقعدوا خوتي هنايا كيتقلاو، غادي نشوفوا كلش. احنا طالعين الفوقه، خرجوا معنا من الفوق. ضرب الدورة كاملة. وعرفنا واش وصلنا الفوق ولا مازال. نشوفوا نوضحوا كامل. ولا يكون كيبان لكم الفيديو ولا كتسمعوني، ما عرفتش. خوتي، نتمنى الله تكونوا كتستمتعوا. هما جماعة فين جالسين؟ هي والغاشي كيولى لتحت. باي فيجن. واو واو، فين ولينا؟ شحال في cinquième؟ Cinquième ولا sixième؟ هادو مساكين راهم يتخربطوا هادو. هادو قلت تحت راهم يتخربطوا مساكين. ها، واخيرا الحمد لله نزلنا. واو واو، ها فين كنا؟ ها كنا هنا الفوق. على سلامتنا منين هبطنا. عاد ربي. واو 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 واو، ها يا خوتي فين كنا، غادي نوري لكم هنا. يا كنا على سلامتنا. شوف فين راهم جماعه. هادشي واش كاين اخوتي، كاين شي حوايج برا غادي نزيد نوريو لكم ان شاء الله. محمد، وليتي تبان لي قلت لنا هكا. بتشوفني من فوق. ايه، خصني المجهر، المجهر. اخوتي، غادي نمشيو ان شاء الله نخرجوا برا. تقريبا ورينا لكم كل شيء هنايا. غادي نخرجوا برا ان شاء الله. وغادي خوتي صافي غادي نخرجوا، عيينا الله، يا درنا كل شيء. هادشي اللي هنايا تقريبا ما خلينا حتى بلاصة هنايا. نتمنى من الله تكونوا استمتعتوا معنا وعجبكم الفيديو. بقى كاين شوية الصداع كما كتشوفوا. هذه هي الخرجه ديالها. غادي نخرجوا برا ان شاء الله وغادي نهضروا. واخيرا خرجنا برا على سلامتنا. هذه هي قبيلة فين كنت هنايا قبيله. دابا سالينا ان شاء الله. كما كتشوفوا هذه هي مدينة الالعاب ديال القنطاوي في سوسة في العاصمه. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وتكونوا استمتعتوا معايا، وشكرا لكم بزاف بزاف اللي وصل الفيديو حتى لهنايا. وكما كنقول لكم ديما، ما تنساوش دعمونا ب like وتشتركوا في القناة باش تستمروا يا ربي. شكرا لكم، تهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله.